دكتور مدني الرحيمي، أهلا وسهلا. أهلا بكم بالزملاء والمشاهدين. نقول ألف ألف مبروك، لأنه نحن كنا الست النقاط تايلاند والعراق كانت مهمة جدا لنا، وبالذات إذا نحن نفوز خارج أرضنا واليوم نفوز في أرضنا، فهذه قوة يعني ترجعني إلى المنتخب السعودي أيام ما كان المنتخب له تقله في آسيا وكان له كلمة في آسيا. فالآن عاد المنتخب السعودي حتى الآن نحن مقتنعين بهذه الإنتاجية، مهما يكون في خلافات، في اختلاف، في نقد، هذا واقع وحقيقة ولا أحد يقدر ينكرها وكل العالم. ولكن السعودية والمنتخب السعودي رجع لنا يعني صفحة من صفحات السابق، أنه فعلا أنت الآن يعني متصدر من 7 مباريات، أنت مع الأول الآن، فرق هدف هدفين، دي ما هي قضية. بس أنا زي مع اليابان ومع أستراليا اللي هم يعني أقوى عنصرين كانت في آسيا عندما يعني خفت قوة الكرة السعودية. فإحنا الآن رجعنا يعني المصارعين والمنافسين الحقيقيين في آسيا، كنا زمان لا الآن فيه. يعني الشكر لله أولا وأخيرا، ثم للعيبة ما طبقوا فيه الروح القتالية. يعني يمكن اللعيبة اليوم أعطوا في من المباراة دي أعطوا أكثر من الطاقة الحقيقية. بعض اللعيبة باين في إرهاق بعد، ولكن يعني تحامل على كذا، وأعتقد أعطوا مباراة في رأيي ممتازة جدا جدا، لأنه كانت مفصلية مباراة العراق اليوم. لا سمح الله لو أنا خسرت اليوم معناه أنا بدأت أرجع لورا، والرجوع لورا معناه أنك بدأت في عملية السقوط تسمى. الآن أنت في 9 نقاط بإذن الله، أقل شيء نقول 4 نقاط، فنحن بإذن الله في روسيا 4 نقاط 20 نقطة، السعودية بإذن الله. فإن شاء الله بإذن الله المبروك للحضور الجماهيري، للقيادات اللي حضرت في الملعب، رؤساء الأندية، رئيس الاتحاد، رئيس هيئة الرياضة، التلاحم الجماهيري الرياضي السعودي اللي برضو يعيدنا لزمان أيام الكرة السعودية وقوتها. اليوم شفنا، وإن شاء الله هذه الروح دائما وأبدا لهذا الوطن، ونحن كرياضيين نقول هذا الرياضة، أو رجعنا ننافس، أو رجعنا يكون لنا القوة اللي كان لما نقول المنتخب السعودي تحطه ضمن المنافسين للبطولة وأي بطولة. فأتمنى الاستمرارية، أتمنى التوهج الأكثر والأحسن والأفضل، وألف ألف مبروك. وإحنا الآن خلصنا دي المباراة، الآن نركز ماذا نعمل مع أستراليا، وأقول بإذن الله لن نخسر مع أستراليا عشان نضمن النقاط بإذن الله.